متابعي تلفزيون الخبر المصري، بنرحب بحضراتكم باللايف جديد من محافظة الفيوم، وتحديدا من داخل أشهر ميادين المحافظة، هو ميدان السواقي اللي تم تطويره وأصبح بالجمال الحضاري اللي احنا شايفينه قدامنا في اللايف. ميدان السواقي اللي بيعتبر أهم وأشهر المعالم السياحية داخل محافظة الفيوم، اللي بيجي ليه ناس كتير من كافة أنحاء المحافظات وكمان سياح، لأنه هو يعتبر معلم من المعالم الأثرية والسياحية داخل محافظة الفيوم. هنا الميدان بعد ما تم تطويره أصبح بالشكل اللي احنا شايفينه ده، مسرح روماني يتم عليه العديد من الفقرات والحفلات الخاصة بقصر ثقافة الفيوم. كمان السواقي اللي كانت متهالكة من قبل، ما حدش كان بيقدر يجي يقف هنا، ما كانش حد بيقدر يقف يتصور، ولكن بعد التطوير زي ما احنا ما شايفين كمان التطوير تم فيه إنشاء العديد من البازارات اللي بيتم فيها عرض المشغولات والحرف اليدوية. كل ده من صنع أهالي محافظة الفيوم، الصناعات اليدوية اللي تشتهر بها المحافظة، مطاعم، كافيهات، بازارات، كل ده داخل ميدان السواقي. الحاجة الأكيد هنا إن الدخول بيكون بالمجان، مفيش هنا دفع تذكرة، هي مفتوحة أمام المواطنين، الأسر والعائلات زي ما حضراتكم شايفين. زي ما احنا ما شايفين هنا كده بالظبط. هنا في مطاعم، في كافيهات، في بازارات، في مكان يقدر يقعد فيه الاهالي غير الكافتريات. طبعا اي حد بيجي هنا، طبعا هو دلوقتي عشان وقت الظهيره فالجو لسه شمس، برضو الناس بتبدا تنزل هنا تقعد كمتنفس ليهم في الصيف. المسرح الروماني مفتوح، الناس تقدر تنزل تقعد هنا في اي مكان. وزي ما قلت لحضراتكم ان التطوير هنا وميدان السواقي هو مفتوح امام جميع الاهالي. بلغ ثمن التطوير الميدان اللي احنا شايفينه قدامنا ده 38 مليون جنيه. الاستشاريين والقائمين على التطوير راعوا البعد الحضاري والجمالي، لان هنا منطقه ميدان السواقي بيطل هنا بحر يوسف، كمان قصر ثقافه الفيوم، فكان لازم يخلوا بالهم من حته البعد الحضاري. ميدان السواقي بيستعيد جماله ورونقه بعد، خاصة بعد التطوير واستقبال أهالي محافظة الفيوم. ممكن بقى